هيدي شقة أوضة النوم، أول طابق، بعدها يعني semi مفروشة بس حلوة مهضومة صغيرة، 120 متر، مطبخ، براد غاز. هيدا هون الكوريدور تدخيتي، هيدا هون حمام ضيوف، أوضة مع بلكون وشباك، بعدها كمان أكيد semi مفروشة وعم تتظبط. هيدا حمام مع bac à douche. هاي كمان أوضة ال master bedroom basically، وفيها AC وبلكون.